مشاهدي قناتنا، أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو سأريكم كيف تحلون مشاكل الكاميرا التي لا تشتغل أو الإيرور الذي يظهر لكم والذي يسمى 0xA000F4244. إذا كانت تأتيك هذه المشكلة أو هذا الإيرور كود، أو إذا كنت لا تستطيع استعمال الكاميرا في حاسوبك الذي يعمل على ويندوز 10، فهذا الفيديو لأجلك. لحل هذه المشكلة هناك 3 أو 4 فرضيات عن سبب هذه المشكلة. أولا، أن الدرايفرات الخاصة بالكاميرا لم يتم تثبيتها أولا، أو أن الدرايفرات لم يتم تحديثها إلى آخر إصدار. إذا كانت هذه المشكلة أو لنتأكد من ذلك، نذهب إلى Search Tab أو إلى مكان البحث، ثم نكتب Device Manager. نحاول فتح Device Manager أو مدير الأدوات، ثم نبحث عن الكاميرا. كما تلاحظون هنا لدي الكاميرا والدرايفر متواجد. لو أن الدرايفر لم يكن موجود فكنت سأحصل على مثلث أصفر. في أي حال، إذا لم تجد الكاميرا الخاصة بك فما عليك إلا الذهاب إلى جوجل مثلا، ثم سنكتب اسم الحاسوب الخاص بي، إصدار الحاسوب مثلا نقول T420، ثم نكتب كاميرا باللغة الإنجليزية، ثم نكتب درايفرز داونلود أو تنزيل. نضغط لمنهج البحث، ثم هنا سنجد من الموقع الرسمي الخاص بالشركة المصنعة لحاسوبي، نجد هنا أنهم يمنحون هذه الإمكانية. نضغط على هذا الموقع من أجل فتحه، ثم هنا سنقوم فقط بتنزيل وتسطيب الدرايفر بصفة يدوية. سيتغير، الكاميرا اشتغلت، هذا ما نريد. إذا لم تشتغل الكاميرا لكنها تظهر لديك، فما عليك إلا الضغط على الكاميرا بزر الفأر الأيمن، ثم عمل تحديث للدرايفرات. ويندوز سيقوم بالبحث عوضا عنك في هذه المرحلة، أو هذا كحل ثاني. ثم إذا وجد إصدارا جديدا أحسن فإنه سيقوم بتشغيله لأجلك. سيتوجب عليك في أغلب الأحيان انتظار دقيقة إلى 5 أو 6 دقائق إلى حين انتهاء ويندوز من عمل البحث. هذا فيما يخص الحل الثاني. ويندوز يقول لي بأن الدرايفرات موجودة فعلا وبأنها آخر إصدار، وبالتالي نكون قد انتهينا من المشكلين أو الحلين المنبثقين عن الدرايفرات. بقيت الفرضيتان الأخريان أو الحلين الآخرين. سيتوجب عليك الذهاب إلى البحث، ثم كتابة settings أو إعدادات. نقوم بالذهاب إلى privacy أو الخاصيات أو الخصوصية، ثم نبحث عن كاميرا في المنيو على اليسار. بعد ذلك سنتأكد من أنك قد أعطيت الأحقية للكاميرا من أجل الاشتغال. هنا كما تلاحظون فأنا لدي مشتغلة. ثم تأكد من أنك إذا لم تكن قد أعطيت حق الاشتغال من أنك ستشغلها. كما تلاحظون هنا في حالة إذا كانت الكاميرا مطفأة فإن كل أبليكيشن أو البرامج التي تحاول استعمال الكاميرا لن تستطيع استعمالها، وبالتالي ما عليك إلا الضغط على تغيير ثم إشعال الكاميرا. هذا أولا. ثانيا، يتوجب عليك التأكد من أنك أعطيت الحق للأبليكيشن أو البرنامج الذي تريد استعماله بأن يستعمل الكاميرا الخاصة بك. مثلا نريد إعطاء سكايب حق استعمال الكاميرا، فما عليك إلا الضغط لتغييرها إلى الاشتعال، وبهذا سيتمكن سكايب من فتح الكاميرا واستعمالها. إذا لم تكن الأبليكيشن أو البرنامج الخاص بك يظهر من هنا، فما عليك إلا الذهاب إلى إعطاء الحق أو إعطاء الضوء الأخضر للأبليكيشن أو البرامج من سطح المكتب من أجل استعمال الكاميرا. ما عليك إلا إشعالها أو ضغط on، وبهذا ستتمكن أي أبليكيشن تقوم بإدارتها من مكتبك
إذا لم تكن ظاهرة هنا في هذه الليست أو القائمة فسيتمكن من استعمال الكاميرا الخاصة بك. هذا فيما يخص الإعدادات. إذا ما زلت تواجه مشكلة مع الكاميرا فما عليك وكل هذه الحلول لم تشتغل بالنسبة لك، فما عليك إلا محاولة الاتصال بالشركة المصنعة لحاسوبك لأنهم قد يفيدونك في هذه المرحلة. نكون قد وصلنا بهذا إلى نهاية الفيديو الخاص بنا. نتمنى أن يكون الفيديو الخاص بنا قد أفادكم وساعدكم على حل المشكلة. إذا كنتم ترغبون في مساعدتنا لكم أو إذا كنتم لازلتم تواجهون المشاكل فما عليكم إلا ترك كومنت لنا وسنفعل ما في استطاعتنا من أجل مساعدتكم. شكرا لكم على حسن المتابعة. لا تنسى ضغط زر الإعجاب والاشتراك ليصلك كذلك كل جديد. شكرا لكم وإلى فيديو جديد.